مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي جي. جايز اليوم كنت كتير محتار بالاكل اللي بدي اعملها. صرت افكر بيني وبين حالي شو الاكلة اللي ممكن اني اعملها. فصرت فكر واخر شي قلت ليش ما بعمل الاكلة اللي بدهم يعملوها بالبيت. طلعت فاصوليا ورز. اليوم رح نكون عم نعمل اطيب طبخة فاصوليا سوا. يلا نبلش. قبل ما تعملوا حيلا شي لازم تعرفوا انه الفاصوليا اللي بدكم تعملوها لازم تكون منقوعة بالمي من قبل بنهار. هون اختي امبارح حطت كبايتين فاصوليا وحطت فوقهم مي ورجعت حطت ملعقة كربونات، لان اذا ما كنتوا نقعينهم بالمي ولا ب100 سنة بيستووا. فاللي رح اعمله رح كب المي، بنجيب الطنجرة اللي بدنا نحطهم فيه وبنرجع بنحط فوقهم مي. بنزيد شوية مي فوق الفاصوليا بعد ما تغطيهم، وهلا بنسكرهم وبنحطهم على النار. هلا هون عنا كيلو دجاج، بس نحن الكمية اللي بدنا اياها للطبخة هي نص كيلو، نص هيدي الكمية، بس كلهم مثلجين سوا. انا رح اسلقهم كلهم وارجع استعمل نص من الطبخة والنص الباقي رح احطه بالثلاجة. كمان بدنا نحط مي لحتى نغمر الدجاج. اكيد بدنا نحط قرفة، عود قرفة، ورق غار، حطيت قرفة ناعمة وشوية بهار، ملح، واخر شي رح زيد قطعة حامض. نرجع نحطهم على النار ومنغطيهم. هالوقت رح كون عم قشر راس توم، بس هذا الراس كتير صغير، رح اعمل راس ونص. اكيد كمان بدنا نص كمية هيدي البقدونس، بس رح افرمها كلها، بستعمل قد ما بدي والباقي بخليه على جنب. رح استعمل نصهم اوكي. هولي رح نغسلهم والباقي ضبهم بالثلاجة. هون الفاصوليا استوى. على فكرة اذا انتم عندكم طنجرة بريستو اكيد اعملوها بالبريستو احلى بكتير، بتوفروا كتير وقت ليستووا. يعني انا اخذوا معي ساعة لستووا، اذا عندكم بريستو بتخلص بنص ساعة. طفيت تحت الفاصوليا والدجاج كمان خلصوا. يلا خلونا نغسل البقدونس. هلا بدي كب مية الفاصوليا، رح كبهم بالمصفاية. على فكرة هول الفاصوليا مخلوطين بين فاصوليا عريضة وفاصوليا صغيرة. بدنا نجيب مقلاية، نحط زيت، نكتر زيت، ونحط الثوم اللي دقيناهم بالمقلاية. هلا رح فصفص الدجاج، وعلى فكرة هلا تذكرت اني ناسي احط بصلة مع الدجاجات، بس ما إلهم ريحة وطالعين بعقده.
شايفين لون التوم؟ طالع بعقد. رح احط الدجاج فوق الفاصوليا بس لشوف اذا بدي احط بعض الدجاج او هول مناح. مثل ما شايفين مبينين مناح الدجاج بالنسبه للفاصوليا، سو ما رح نزيد. هلا اللي رح اعمله رح اعمل الفاصوليا والدجاج بزوم الدجاج، هذه المصفايه هون ورح كون عم صفيهم فوقهم. الثوم والبقدونس خلصوا. بعد ما حطينا زوم الدجاج رح نحط رب البندوره، اكيد ولعنا النار تحتها، رح نحط رب البندوره ونتركها على تغلي. هلا رح نحط كباية ونص رز، وكل كباية رز رح احط لها كباية وثلاث ارباع مي. حطيت فوقهم 3 كبايات مي. بدي اقلي الشعيرية. بعد ما غليوا الفاصوليا رح احط فوقهم كزبرة والثوم. شايفين كيف صار لونه الشعيرية؟ رح نحط الرز فوقهم. هاي رشة ملح. في بعض شغلة بالفاصوليا بدكم تحطوا البهار الأسود الحار، لأن هي اللي بتعطي كل النكهة. وأكيد أنتو فيكم تذوقوا الشوربة تبع الفاصوليا لتشوفوا إذا نكهتها طالعة طيبة. شوفوا هذا الرز طالع بعقد على القد، بس أنا ما حاكل منه لأن في شعيرية، أو ما بعرف يمكن هلا بدوقه بس لأعطيكم رأيي. وهذا الفاصوليا يلا خلونا ندوق. هحط رز على القد. شوفوا تفضلوا والله صحن. وهلا اجا وقت انه ندوق، بس مثل ما شفتوا حطيت كمية كتير قليلة من الرز لأنه الرز بنصح. يلا خلونا نشوف. كتير كتير طيبة، بس كتير بعدها سخنة. واو الفاصوليا مستوية على القد. وعلى فكرة أنا عملت طبخة الفاصوليا عملتها بالدجاج مش بلحمة، لأنه الدجاج فيه أقل فات من اللحمة، فلما الواحد يكون عم يعمل دايت لينشف مثل الكيس تبعي الأفضل واحد ياكل الدجاج. بس أكيد اللي بده يكبر عضل في ياكل لحمة من 2 ل 4 مرات بالجمعة حسب الكوليسترول كيف عند كل شخص، لأنه اللحمة فيها أكتر بروتين. بس إذا بتحبوا إن أعمل طبخات بيت مثل الفاصوليا أو أشياء تانية، إذا إيه اكتبوا لي شو الأكلات اللي بتحبوا إنه تشوفوها. دجاج هليون، يعني بتعرفوا شو يعني هليون؟ يعني طري على الآخر الآخر. أصلاً أكيد انتبهتوا أنا عم فصفص الدجاج دغري كانوا عم يتفصفصوا. على فكرة الفاصوليا أكلة كتير كتير مفيدة. الفاصوليا فيها بروتين وفيها فايبر وفيها حديد وفيها كاربس، والزيادة عن هيك فيها كتير فايبر. والفايبر الحلو فيه انه بشبع كتير، يعني كرمال هيك لما تاكلوا فاصوليا بتحسوا حالكم انفجرتوا لانه فيها كتير فايبرز. كل شيء فيه كتير فايبر بشبعكم دغري. رجعنا جايز. انا مع اليخنات بعشق الحامض.
وعلى فكرة أنا هلا ما بكون عم بظهر برات الدايت. إذا بتتذكروا آخر مرة رحت فيها عندها، هي قالت لي إنه بدها إيانا إني فوت طبخ بالأكل. شو أنا عم باكل طبخ بس بكمية قليلة. لما تاكلوا الفاصوليا بتشوفوا كيف من صحن واحد تحسوا حالكم شبعتوا. مثل ما قلت لكم من ورا الفايبر من ورا كمية الفايبر العالية اللي موجودة بالفاصوليا. عن جد أكلة بتعقد. إن شاء الله تكون عجبتكم، ومثل ما قلت لكم اكتبوا لي بالكومنتس شو الطبخات اللي بتحبوا انتم تشوفوها، وانا رح اودعكم من هون. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.